ده البيت محدود الدخل اللي ما عندوش اي استفاده اخرى الا لو ركب مواصلات يعني او حاجه. طيب لو انا اديتها له الانبوبه دي نفسها ارخص من السعر ده رسمي، واديت له كمان فوقيها فلوس، وهو هيكره، وهو اساسا مش محتاج ولا ايه بقى، ولا عنده الموارد اللي انا قلت عليها عايز يستخدم فيها هذا الدعم، هيستفيد ماديا. يعني لو الاليات سليمه يا سياده الوزير والاجراءات سليمه وده حصل فعلا، الناس هتنبسط وهترتاح، مش هتتضايق. هقول لك حاجه، الدول المتقدمه عملتها والدول الناميه عملتها. الدول الناميه بيدوروا على الناس الغلابه محدود الدخل، والدول المتقدمه بتقول لهم اللي عايز يجي لي. ينفع يا سياده الوزير ان سعر لتر البنزين في السعوديه اللي هي ام البترول يبقى اغلى من مصر اللي احنا دوله كبيره؟ طيب اغلى من مصر. سعر لتر البنزين في السعوديه قد ايه؟ في السعوديه دلوقتي يقترب من مصر، هم عملوا تخفيض في البنزين على فكره، يقترب. عملوا تخفيض مؤخرا، هم اغنياء بس لمده سنه او سنتين، لا عملوا تخفيض لفتره محدده. ما دي برضه عايز اقول اليات تستطيع تتحرك فيها الحكومات. يعني يكون عندي مثلا منتج الشعب محتاج له اقدر اخفضه فتره، زي ما احنا خفضنا انبوبه البوتاجاز على فكره بقى لها 20 سنه لم يرتفع ثمنها، والبنزين 80 بقى له 20 سنه لم يرتفع ثمنه. دي فتره كافيه جدا. لكن انا عايز اقوله مش عايز حد يخاف، انا عايز ادي رساله اطمئنان. انا شخصيا كسامح فهمي وزملائي وانا اثق فيهم تماما في مجلس الوزراء، خصوصا طبعا السيد رئيس مجلس الوزراء، والتوجيهات لنا من القياده السياسيه ان لا مساس بمحدود الدخل على وجه الاطلاق. الموضوع ده غير وارد. اي واحد لو اتعمل منظومه جديده للدعم انا باكد لك محدود دخل هيستفيد، غني مش هيستفيد. سياده الوزير انا عايز اقول لحضرتك على حاجه، في قناعات بانه النوايا طيبه جدا، لكن في قناعات برضو بتقول ان في بطء في الاجراءات. انا متفق معاك في دي. متفق معاك تمام. ان في بطء. طبعا، لان انا شايف ان دي فرصه متاحه انك تقدري تحسني مستوى معيشه ناس كتيره جدا بفوائد الدعم اللي انت هتوفريه. 68 مليار ده رقم كبير جدا. بالظبط. انت شوفي بتدي كام مثلا قطاع زي الصحه او قطاع زي التعليم او قطاعات خدمات، ممكن انا استفيد من مبلغ كبير قوي من الجزء ده، قد ايه كمان يعني زي ما بتقولي دعم نقدي يفيد اسر كثيره جدا، يطلعها من مرحله البحث عن انبوبه الى مرحله انبوبه توصل لها في البيت بمنتهى السهوله، وبعد كده عيش عيشته طبيعيه جدا مستفيد بهذا المبلغ كمان. طيب. وده هيحصل قريب ان شاء الله، هتشوفيه. يعني انا واثق انه هيحصل ان شاء الله قريب. نتمنى ان الفرصه، بس اتمنى برضه زميلي طبعا الاخ علي المصلحي الدكتور عم سعد بوجه له طبعا برضه كلمه دايما اقولها له، لو عملت هذا الموضوع صح التاريخ المصري سيذكرك ان انت عملت حاجه مهمه للشعب المصري، انك عرفت مين محدود الدخل وادينا نريحهم في عيشتهم. ونفصل الملفات عن بعض ونشتغل في كل ملف يقوم يبقى ايه الدنيا ما تتوهش. طب انا برضو هنا في اسعار الطاقه عايزه اروح لاسعار الطاقه للمصانع ورجال الاعمال، لانه في برضو بصراحه بيتقال انه الحكومه منحازه للاغنياء، الحكومه منحازه لرجال الاعمال، اسعار الطاقه بتروح رخيصه للمصانع ورجال الاعمال، هم مش محتاجين انه سعر الطاقه يبقى رخيص للدرجه دي. علي حضرتك ايه؟ والطاقه والكهرباء وكله. اتكلم بصراحه يعني بالارقام. متوسط سعر الغاز في مصر لجميع المستويات سواء كان صناعه او صناعه كثيفه الطاقه او كهرباء او عربيات او منزلي $1.50 مليون وحده حراريه. $1.50. الزبون الافضل لدى قطاع البترول داخل مصر هو قطاع الصناعات الثقيله. اللي هو رجال الاعمال عندها صناعات ثقيله زي الاسمنت، الحديد، الحاجات دي. ليه بيدفع $3 في مليون وحده حراريه. ياتي بعد كده قطاع زي مثلا قطاع السيارات، ده ثاني قطاع عندنا بنعتبره قطاع مفضل، ثم قطاع الصناعه العاديه اللي بياخد بحوالي 1.7، وبعدين ننزل كهرباء وبعدين منازل. فليس حقيقه ان الناس دي بتاخد غاز رخيص، الكلام ده مش مظبوط طبعا. طيب السؤال، هل السعر ده كافي؟ او هل نسبه السعر ده؟ لا، هو بقى ده اللي بنتكلم فيه. طول ما تكلفتنا في مصر اقل من $3 دي وقادرين نغطيها كويس، لما نحس في وقت ده تكلفتنا زادت في تدبير الغاز نتكلم معاهم ونزود تاني. وهم على فكره ما اعتقدش هيمانعوا. لما هذه المبادره لما تمت كلهم اتحركوا معانا فيها. فانا مش عايز اظلم حد. لا، رجال الاعمال ما بياخدوش غاز رخيص، بياخدوا غاز بسعر كويس جدا، افضل زبون في مش عبء على الموازنات دلوقتي، ده اللي انا عايزه اقوله. مش عبء في هذه اللحظه، مش عبء، لكن قد ياتي وقت سعر الغاز مع تكلفته تزيد، هنحتاج نعيد دراسه هذه الاسعار. وبالتالي هم مش مرتبطين سعر الغاز او سعر الطاقه بشكل عام للصناعه غير مرتبط بملف دعم المنتجات البتروليه للمواطن. ده شيء وده شيء. لا، ملف لا، لازم يتربطوا. هقول لك ليه. في حاجه اسمها كروس سبسيدي، او اللي هي ان انت بتعملي في الدعم، مش لازم انا الدعم ان كل سعر منتج اخليه يا دوبك قد التكلفه. ممكن قوي اجي على منتج زي البوتاجاز اقول انا هحرره بس هسيب برضه للشعب المصري ميزه لفتره 10 سنين جايين. ممكن اقول البنزين 80 انا هحرره بس هسيب ميزه للشعب المصري 5 سنين جايين او 7 سنين جايين. فلازم منتج اخر يدعم هذا المبلغ. هيبقى حاجه زي الصناعه. فمربوط تماما. لا، متحرك وديناميكي معاه.
سيادة الوزير، طبعا أنا عندي أسئلة كتير وطبعا بس الوقت بتاعنا، فإحنا محتاجين نجمل سريعا. قطاع البترول يا سيادة الوزير بيجيب فلوس كتير، ومع ذلك ساعات بيتقال إنه هو قطاع عليه مديونيات. هل صحيح قطاع البترول عليه مديونيات 7 مليار وحصص الشريك الأجنبي ما بتندفعش والكلام اللي أنا، ولا إيه بالظبط الموضوع ده؟ أولا هو قطاع البترول عليه مديونيات مخططة. ليه؟ أنا النهارده زي ما كنت بحكي لك من شوية، كانت مواردنا في القرن الماضي، ناخد آخر 10 سنين في القرن الماضي من أول 1990 لغاية 2000 تقريبا متوسط حوالي 10 مليار جنيه في السنة. بعض السنين كان فيها دعم 2 مليار، وسنة 99 كانت مليار، يعني قول الدعم بين مليار ل 2 مليار، وكان اللي بيخش الدولة حوالي 8. احنا مواردنا دلوقتي بقت 448 الموارد الإجمالية. الفلوس دي أساسا بعمل حاجتين، الدعم وبدي الدوله فلوس. انا على فكره عشان الناس تبقى عارفه، لا احنا ما زلنا بندي الدوله فلوس. ايوه الوزارات التانيين مديونين لحضرتك. انا برضه ما زلنا لا انا حتى مش عايز كده عشان بيزعلوا، لكن بندي الدوله ما يقولوا بندي. نحاول الدكتور يوسف بطرس وزاره الماليه حاولنا له كذا مره فلوس. قطاع البترول مفروض لو انت قطاع بترول بتشتغلي صح، هيجي وقت لازم يبقى عليكي قروض مع البنوك، لازم تعملي بالقروض، مش يبقى عليكي يعني هي مش ما هي الظاهره سلبيه قوي او وحشه ان يبقى عليكي فلوس. بشرط تبقى في ايه، في سقف امن. يعني الفاتوره دي مش هتدفعها الوزارات المقبله؟ لا، الفاتوره دي اللي احنا شغالين فيها جزء منها بيروح للدعم. ليه؟ لما اجيب انا مثلا طن بوتاجاز من السعوديه او الجزائر ب 5000 جنيه وينزل في السويس او في اسكندريه، اول ما يتحرك ينزل يركب العربيه بتاعتنا بتاعت شركه بتروجاز او السهام البتروليه، يتحول سعره الى 200 جنيه. ما فيش حاجه في الدنيا كده. السلعه تنزل بمركب توصل الارض تبقى 200 جنيه، 5000 ل 200. مين اللي بيدفع الفلوس دي؟ الفرق الوزاره بتتحمله. هل قطاع البترول منوط بيه الدور ده؟ لا، المفروض الدور ده يبقى منوط بيه وزاره الماليه مش قطاع البترول. قطاع البترول ارجع تاني تقولي مديون، له كريديبيليتي او له مصداقيه، عنده مصداقيه عند البنوك، ويستطيع ان يقترض ويستطيع ان يحرك هذه المنظومه. وبالتالي ترك قطاع البترول مسؤول عن منظومه الدعم قرار برضه مش وحش، لان قطاع البترول بقوته قادر، بدليل انه كل ما بيطلب الحمد لله بيقدر يحل، بس ده مش صحي. ليه؟ انا مش عايز اسيب الاجيال الجايه اي قروض في قطاع البترول. ده السؤال. انا عايز ادخل له موارد لوزاره الماليه تتشال عنده ويستفيد بيها، لكن لولا الدعم قطاع البترول هيبقى قطاع موارد للفلوس بصوره كبيره جدا، طبعا اكتر من قناه السويس، اكتر من كل هيئات الاقتصاديه، اكتر من كل، بدليل ان موازنه الدوله بيساوي فيها الدعم. هتلاقي ان ما يقول للدوله السنه دي الموازنه بتاعت مجلس الشعب منها قطاع البترول مدي الدوله 25 مليار جنيه وضرائب حوالي 35 مليار جنيه. واخد بالك؟ قطاع البترول قطاع الموقف النقدي بتاعه ما بيوردش فلوس. هل ده اي علاقه يا سياده الوزير، الموقف النقدي اللي حضرتك شرحته ده، هل ده ليه اي علاقه بموضوع العماله المؤقته في قطاع البترول اللي اثير في الفتره الاخيره، وانه لا ده قطاع مديون، لا ده العماله المؤقته مش هتتثبت، لا ده في قلاقل جوه قطاع البترول؟ هل ده له علاقه بده ولا دي قصه ودي قصه ثانيه؟ ده انت قصدك العكس، قصدك هل هم لهم علاقه بالفلوس دي مأثره على وضعهم؟ مأثره على وضعهم. قطاع البترول التدفق النقدي بتاعه ما يديش الدوله فلوس، هو بيساوي حساباته، لان صرف فلوسه كلها في الدعم. زي ما بقول لك نجيب طن السولار بنخسر فيه، صحيح، نجيب طن بوتاجاز بنخسر فيه. ايه اللي بيدفع البترول؟ ولو كانش قطاع البترول قايم بدوره على وجه اكمل على فكره، عشان لازم ادي الحق ده لزملائي وزميلاتي في قطاع البترول، كان استحاله حد يقدر يسدد مبالغ الدعم. بنتكلم عن 373 مليار في 10 سنين، يعني متوسط 87 مليار في السنه. ده كله طالع من قطاع البترول. كان المفروض يتدبر من وزاره الماليه، فكويس قوي القطاع قام بهذا الدور. العماله المؤقته موضوع ثاني خالص، العماله المؤقته طول عمرها موجوده في قطاع البترول. ليه؟ في شركات مقاولات. شركه المقاولات دي بيجي لها شغل في فتره او ما يجيلهاش، زي اي شركه مقاولات في العالم، داخل مصر خارج مصر. فمحتاج انه ما يثبتش العماله. لان مش شركه موظفين ومكاتب، ده ناس بتشتغل في مواقع بتاع البترول. فطبيعي انه يهمه العمل يبقى مؤقت، بس في غلطه انا بعتبرها اداريه احنا عملناها في قطاع البترول. انا وزملائي ومن طبعا سبقاني من زملائي طبعا اللي عاملين معايا في قطاع البترول، ان احنا ما حاولناش ندي ميزه اكتر للعامل المؤقت. دايما العامل المؤقت كان بيدور على المميزات. كان دايما الفكر القائم ان انا ادي الدائم كل المميزات، ده فكر مش صح. وبالتالي في ثوره اداريه هنحاول ناخدها في قطاع البترول دلوقتي، ان العامل المؤقت عايزين نديله مميزات في الفتره اللي جايه تخليه ما يحتاجش بعامل دائم.